दुनिया में भक्तों का भरम है, दुनिया में जो कायम भक्तों का भरम है, दुनिया में जो कायम भक्तों का भरम है। या ख्वाजा कमरुद्दीन तेरी, या ख्वाजा कमरुद्दीन तेरी किस्मत का करम है, या ख्वाजा कमरुद्दीन तेरी किस्मत का करम है। यूं तूने नवाजा है मुझे अपने करम से, मेरा ये अकीदा है कि मोहम्मद का करम है, मेरा ये والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور كأنها من نبض كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم الذي قالوا بلى قد جاءنا نذير فنذرنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا من أصحاب السعير. فأعطوا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأصدقوا قولا ويجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض تمشوا في مناكبها وأخرج الرزق من بينه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فسألتم في بلد لا أرسلت الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقتل ما يمسكهم عند الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو الملك لم ينصره من دون الرحمن القادرين إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم من أمسك رزقا والذي في وقوف مرفوع. أمن يمشي وكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي ينشأكم ويجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي يراكم في الأرض بإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوا الزلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فسنعلم من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك لا خوف عليهم وأولئك هم المفلحون. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Oh
रहमत के दे कारम शिदर फिलाई है खुदा किस्मत के दे कारम शिदर फिलाई है करम कर मेरे खाजा करम कर मेरे खाजा खुद में जाने मुस्तफाई है तुझे हर न छोड़ूंगा न छोड़ूंगा मेरे खाजा तुझे हर न छोड़ूंगा न छोड़ूंगा मेरे खाजा तेरी सिजद से मुझे अल्लाह की आवाज आई है कसम अल्लाह की तू खुदा का हासिल पर है खुदा का तू खुदा तेरा तेरी कर कर खुदाई है तेरे दरबार से रास्ता निकलना है मदीने का मेरे खाजा मोइनुद्दीन का
नमाज़े इश्क़ हर वक्त
الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وهو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتقي سبحان الله عما يشركون والله الخالق الخالق المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك لا هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما كان محمد أبا أحد من ذلكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واقعي برحمتك يا ارحم الراحمين.